برج القوس يا برج القوس، الفترة دي تعبان جدا يا برج القوس. حياتك كلها متلخبطة، حياتك كلها تعبانة جدا، ومش عارف ايه اللي فيك، ولا عارف تعبان كده ليه، ولا حاسس بالوجع والتعب اللي جواك ليه. حاسس ان انت حياتك بتنتهي، حاسس ان انت ما عندكش طاقة، طاقتك خلصت. حاسس انك شايل هم كبير على قلبك، مش قادر تحكيه، ولا قادر تتكلم فيه، ولا قادر تقول اللي وجعك بجد. بس انا عارفة اللي وجعك، الناس القريبين منك اللي واجعينك، وانت خايف تتكلم. اه، خايف تقول ان هما واجعينك، خايف حتى تقول لنفسك ان انت موجوع بسببهم. مش عايز تخسرهم، او خايف تخسرهم، لانك بجد بتحب من قلبك. للأسف يا برج القوس، الناس اللي حواليك ديت بتديك أسوأ طاقة في حياتك. ضحكتك الحلوة ما بقتش موجودة، حياتك بتحس ان هي بتنتهي معاك. لسه حياتك حلوة، ليه دفنها مع ناس تعباك؟ ليه بتخلي ناس توجعك الوجع ده؟ وكل ده عشان انت بتحبهم. هتفضل راضي؟ هتفضل صابر؟ هتفضل تسامح؟ طب واللي وجعوك؟ طب واللي كسروك؟ طب واللي خانوك؟ طب واللي سابوك؟ كل ده لسه مسامحهم؟ التفكير الزيادة اللي انت بتفضل تفكر فيه، برغم ان انت مرح وبتحب الحياة، بس هما قتلوا ده حتى فيك. حتى الحياة اللي انت كنت بتحبها الفترة دي انت مش في مودك خالص. حاسس ان انت نفسك الحياة تخلص، تعبت، نفسك تعيط ومش قادر تعيط، لانك بينت للناس كلها ان انت قوي وشجاع ومحدش يقدر يكسرك، وانت جواك مكسر، مكسر قوي كمان من الوجع اللي انت عشته. ربنا هيجيب لك حقك من كل واحد، الكرمة بتاعتهم هترجع لهم. بس انا جاي اقول لك حاجة، واعتبرها رسالة مني. كفاية وجع، عيش لنفسك، كفاية تعيش لغيرك. اتوجعت من الناس اللي عشت عشانهم، اللي حبتهم. خلي بالك من نفسك. كفاية وجع، كفاية وجع. انت تعبت، قلبك خلاص، طاقتك خلصت. ارجع زي ما كنت، المرح اللي بيحب الضحك واللعب والهزار. ارجع برج القوس القوي الشجاع، اللي من جواه حلو ومن براه حلو، مش من جواه مكسر ومن براه ضحكة مزيفة. وقول يا رب من جوه قلبك، وصلوا على النبي. انتوا فين؟ صح الكلام ولا غلط؟ خلص الكلام. سلام.